السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، غادي نحضر معكم كيكة ديال المقله بالخميره وغير بيضة وحده. غادي نشوفوا، كندير جوج معالق ديال السنيده، بيضة وحده، جوج معالق ديال الزيت، كنخلطوهم شوية وغادي نزيد عليهم معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز، كاس ديال الحليب، حليب غير عادي، واحد ياغورت، غادي نضيف لهم 200 غرام ديال الدقيق، شوية ديال الملحة، حتى كنخلطوها مزيان، وعاد كنضيف لهم كيس ديال الخميره ديال الحلوة. بهذا الشكل هذا عاد غادي نزيد لهم الخميره. صافي غادي نخطيوها، نخليوها تخمر واحد شوية، وعاد غادي ناخذوا طنجره ولا مقلة تكون غارقة، كندهنوها بشوية ديال الزيت. العافية كنديروها غير قليله باش كطيب لنا على خاطرها ما كتحرقش، وغادي نكب فيها الخليط. صافي بعد ما قدينا غادي نغطيوها. هانتوما كتشوفوا دابا نشفات، ما بقاتش كتلصق في اليدين، كنعرفوها بان راها طايبه. غادي نقلبها. وغادي نخليها طيب من الوجه الاخر. قلنا العافية كتكون مهيله. صافي وجدات، غادي نحيدها. وهذه هي الكيك ديالنا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم، وكنشكركم بزاف المشاهدة والتشجيعات ديالكم. تبارك الله عليكم، والى اللقاء الوصفة اخرى ان شاء الله.